السلام عليكم شباب. طبعا هو يسألوني على الحطب شلون اجيبه وشلون المه، وهذا الحطب ليش الجمر ماله حلو؟ السر وين؟ سر شجرة التفاح. هاي شجرة طبعا قبل الربيع نقص الشجرة قلمة بألمانيا، وانا شو اسوي؟ طبعا اقلم قلمة اجتماعي. شوفون هنا مصفط، هنا مصفط يوم. هذا شنو عيني؟ هذا الضربة الشمس شي شهر لحد خلينا نقول بداية الصيف تصير فول اوبشن، يعني مو ناشف 100% انما حلو، يعني من يحترق كلش حلو. هذا السر مال الحطب والفحم اللي كان يصير بالمقلة. ما انه اجى بداية الربيع طبعا قلمنا الاشجار. هذا البارحة كان ولد صديقي يمنه قلم لي الاشجار. طبعا هاي الاغصان المتينة واللي هيجي رايحة زايد يمنه يسرى فلازم تتقلم. شوفوا الشجر كله ورت. هذه القلوبات وهاي المقلة هنا داخل الحديقة. وهذا القول مال حسوني طبعا. وهذا قطعة عندي جهاز، شوفون القطعة شلون يصير حلو. هذا همين اقدر انشفه، اقدر احرق بيه، اقدر اسوي بيه كل شيء، اقدر استخدمه كله. بس هنا بالمانيا شو يسوون بيه؟ يحطونه جو الاشجار. طبعا هذا يتوزع يصير جو الاشجار، يصير منظره كلش حلو، منظر يصير حلو يعني. ونفس الوقت يعني شوف لا طيانه ولا ابد، يصير منظر روعه. والجهاز هسه اراويكم الجهاز شلونه. وهاي الحطب شوفوا بقى عندي هاي الوجبه، طبعا خلصنا بقى عندي هاي الوجبه الصغيره. طبعا هذا الجهاز هذا اللي اقطع بيه الحطب. هذا يسوي شنو؟ يسوي كنز يسوي كنز. هاي بس هنا اذبها خشبه هي تاكل. شوفوا الارضيه شلون حلوه صارت. هاي ايش تنفرش يصير شي يخبل. قاعد هنا وهذا شجر الجوجة فوق راسك. يعني تعلق القوري مالك هنا على المقلة، والجهال هنا يقمزون على هاي النطيطة على قولته صديقي واخوي ابو عباس سميها نطيطة. هسه خلي شنو نسوي استراحة لليوم يكفي شغل.